مرحبا باللي لها شعر جاي له شعور، يكتب الابيات ويسابق حلو اللحن، في وصوف اللي لها داخل الصلاة حضر، جادل يوم حضرت ما حد يقول من. قناة بندر العتيبي. مرحبا باللي لها شعر جاي له شعور، يكتب الابيات ويسابق حلو اللحن، في وصوف اللي لها داخل القاعة حضور، جادل يوم حضرت ما حد يقول من. اسمها المشهور وزن له مقف ودور، والعذارى يوم جات للمنصة روحن، والعذارى يوم جات للمنصة روحن، ما لهن معها منافس لو الدنيا تدور، كأنها يوم استدارت تقول ابكر كدن، مهرة بالمعركة فعلها فعل مخبور، مير يالله جنبن مير يالله وسعن، لجل عين اللي نحرها يزيد النور نور، تشعل الساحة طرب والطرب يحتاج فن، تشعل الساحة طرب والطرب يحتاج فن، في هدبها السيف الاملح يودي للقبور، في نحرها البدر ياخذ من اللبه وطن، عينها عين الوحش ما هي بعين النسور، فرخة في ظلها الهاوي غالية الثمن، يوم يبرق خدها تنبت الدنيا زهور، بنت شيخ سيرته ما تولاها الكفن، بنت شيخ سيرته ما تولاها الكفن، سمعة حيه وذكره مع الناس مخبور، والدلال الدور والحيل في وسط الصحن، من قديم الوقت فعله يزيد بلا قصور، وانت تفعل والتواريخ معك يقيد، اشهد انك قد فعلك على مد العصور، باقي ذكرك وكل المواقف يشهدن، باقي ذكرك وكل المواقف يشهدن. مرحبا باللي لها شعر جاي له شعور، يكتب الابيات ويسابق حلو اللحن، في وصوف اللي لها داخل القاعة حضور، جادل يوم حضرت ما حد يقول من. اسمها المشهور وزن له مقف ودور، والعذارى يوم جات للمنصة روحن، والعذارى يوم جات للمنصة روحن، ما لهن معها منافس لو الدنيا تدور، كأنها يوم استدارت تقول ابكر كدن، مهرة بالمعركة فعلها فعل مخبور، مير يالله جنبن مير يالله وسعن، لجل عين اللي نحرها يزيد النور نور، تشعل الساحة طرب والطرب يحتاج فن، تشعل الساحة طرب والطرب يحتاج فن، في هدبها السيف الاملح يودي للقبور، في نحرها البدر ياخذ من اللبه وطن، عينها عين الوحش ما هي بعين النسور، فرخة في ظلها الهاوي غالية الثمن، يوم يبرق خدها تنبت الدنيا زهور، بنت شيخ سيرته ما تولاها الكفن، بنت شيخ سيرته ما تولاها الكفن، سمعة حيه وذكره مع الناس مخبور، والدلال الدور والحيل في وسط الصحن، من قديم الوقت فعله يزيد بلا قصور، وانت تفعل والتواريخ معك يقيد، اشهد انك قد فعلك على مد العصور، باقي ذكرك وكل المواقف يشهدن، باقي ذكرك وكل المواقف يشهدن، باقي ذكرك وكل المواقف يشهدن. قناة بندر العتيبي.